Salut حبوباتي، كي راكم اليوم؟ نتمنى كامل راكم بخير وكل واحد راه يشاهد في هذا الفيديو راهو بخير. حبوباتي، قبل ما تشوفوا الفيديو تاع الكراكو تاع اليوم، ما تنساوش انكم تدخلوا la page ديالي تاع قناتي Collection منار Fashion، تشتركوا فيها وتضغطوا على الجرس باه توصلكم كامل الشعارات. حبوباتي، نرحب بجميع المتابعين اللي دخلوا قناتي، نقول لكم الف مرحبا وسهلا بكم. Voilà حبوباتي، هذا الكراكو خدمته style جديد. زبونة من جيجل كانت متابعة في قناتي وفي les pages، ومن بعدها كومونداتني وخلات لي حق الاختيار في كل شيء. يعني كي خدمته، سوا la couleur، سوا الرسمة، سوا الديكور تاعو، خلات لي الحق تاع الاختيار وما سالتهاش في حتى حاجة. قلت لها كي نكمل نخدمو راح ننشرو وراح تشوفيه في ال page واعرفيه بلي راهو نتاعك. نتمنى انه ينال اعجابها وينال اعجابكم. جاتني الفكرة اني نخدم la robe style cloche، en même temps تكون فيها الكشكشه من تحت نتاع الصدر عند قصة الحزام. وخدمتو la veste درتها style coupé، en même temps درتها في style هذا. و les manches خدمتهم حبوباتي من تحت، مانيش عارفه الى يبان لكم، خدمتهم كشغل مدورين، ومن الفوق درتهم على شكل هذا، درت لهم الكشكشه وحكمتهم منا في الوسط باش يبان كيما الورده. جاو les manches بزاف هايلين بزاف. الفكرة هذه جاتني، قلت نجرب نطبقها. رسمت هكذا ال patron تاع ال manches وتاع la veste وفصلتها، والحمد لله كي خدمتها جات صح هايلة تقتل تقتل. البنات، les manches من تحت كما قلت لكم راهم جايين مدورين، ما همشي قد قد، مانيش عارفه الى راهم يبانوا لكم. ومن الفوقه درت لهم العفسة هذه، درت لهم الكشكشه ونفختهم وحكمتهم من الوسط عند les épaules. Voilà، وزدت خدمت لها ثاني الشابو باش تزين به، puisque هذا الكراكو رايحة قالت لي راح نصدر به، وخدمته يعني حاجة خفيفة باش تقدر تلبسه من بعدها، ماشي تحطوه في الخزانه. وانا خدمته لها يعني على ذوقي وافكاري، ونتمنى من كل قلبي انه ينال اعجابها. Même la couleur جاتها بزاف هايلة. لهنا ما طرستوش بال doré كيما راكم تشوفوا، طرستو بالبرونز. كاين ثلاث انواع تاع برونز، كاين النحاسي وكاين واحد جاي في النص ما بين النحاسي وما بين ال doré، جاي في العسلي. هذاك هو اللي طرست به باش يكاسي مع القماش، لانه اللون تاعو كيما اللون تاع القماش اللي خدمت به la robe. Voilà، هذه la veste من لورا. راهي la veste و la robe شوية كبيرة على المانكا حبوباتي، mais يعني هي كي تلبسها راح تجيها sur taille ومحصوره سوا سوا مع الجسم ديالها. لهنا راهي المانكا ضعيفة ضعيفة بزاف، puisque المراة تلبس 42 44 هكذاك. نتمنى انها تعجبها. خدمته لها، لمت بزاف افكار وركبتهم في هاد la veste. Voilà، في الظهر ما ركزت غير على الجوانب ومن تحت باش ندلها هذوم كل شناشن. لهنا راهي المحزمه هي اللي خارجه، puisque قلت لكم راهي المانكا شوية ماهيش قد la robe هذه. اي استفسار حبوباتي خلوا لي في التعليقات وراح نجاوبكم. Voilà، هذه la robe. لهنا راني نحيت la veste باش تشوفوا la forme تاع la robe كيفاش درتها من الداخل وحدها. راهم قادرة حتى تلبس la robe وحدها بلا la veste، puisque شوفوا la forme نتاعها كيفاش جات style soirée ومخدومه، قادرة تلبسها وحدها بلا ما تلبس معاها la veste. كما قلت لكم حبوباتي، درتها لها style cache-cœur، en même temps درت لها الكشكشه تحت الصدر. فصلتها بال patron وكان الوقت ضيق عليها، ما قدرتش اني نحط لكم يعني ال patron كيفاش رسمته كيفاش فصلته. باذن الله les robes الاخرين نحط لكم باذن الله تعالى. تقدر تستغلها une robe وحدها تلبسها بلا la veste. يعني جاتني الفكرة وطبقتها وجات هايلة تقتل، surtout هذاك تاع القطيفه اللي زدتو. زاد لها لمسه. وكي راني نشوف فيها بالعينين راهي افضل واروع من راكم تتصوروا، يعني جات خير من la photo، puisque la photo والفيديو ما عطاش حق la robe هذا تاع الكراكو. voilà حبوباتي، اي استفسار خلوا لي في التعليق. بالنسبة لل prix نتاعو جا complet كيما هكذا 3,600,000. التعقاش اللي راني مدايراتو حر، راني معمراتو بالعقاش الحر حبوباتي. كيما قلت لكم تحبوا تنقصوا ال perlage ديروه demi حر، ولا انكم تزيدوا تعمروها على هكذا كيما تحبوا نتوما والميزانيه تاعكم. انا عطيت لكم les prix كيما راهو، كيما راكم تشوفوا فيه راني مديت لكم les prix نتاعو. les pierres اللي راني مدايرتهم حرين، ما همشي demi حر ولا سواقي، راني مدايره الكريستال الحر حبوباتي. voilà les couleurs طبعا كيما تحبوا نتوما. التوصيل راهو كامل للولايات. بالنسبة كيفاش نتعامل مع البعاد راهم يعطوني القياس بالمتر، يبعثوا لي القياس بالمتر ورايحه نطبق على القياس نتاعهم اللي عطاوه لي ونفصل ونخدم ونبعث لهم الباب الدار. نخليكم حبوباتي في فيديوهات واحدة اخرى، ونخليكم في امان الله.